خلاص انا سكات وكتجلس راسك. وي واش ولكن انتم راه متعاونين تبارك الله عليكم. شكرا استاذ. انتم تستاهلوا. بارك الله فيك. شكرا. يلا ندوزو لهادي هادي باش كتفكرنا هادي شنو هي لا ريغل اللي غنستعمل في هادي. يلا اللي عنده شي اقتراح يقولوا لنا ماشي مشكل. هادي هي ديك ان فوا اكس و ان موان 1. نديرو لا فورم. لا من بعد نعم اي موان نديرو 7 في ديك هذيك. لا اسمح لي دابا قلت انا هي لا ريغل هي ان فوا اكس على بيسونس ان موان 1. تري بيان ولكن ماشي اكس هنا ما عندكش اكس الفا على بيسونس ان. حسن هذه اللي غنستعملها. يلا حيدوا الصوت مزيان تري بيان. دونك هذه بريم هي ان. هانتوما شوفوا معايا اكس على بيسونس ان بريم حنا كنعرفوها هي ان كتهبطوا ان فوا ان على فوا اكس على بيسونس ان موان. اكس على بيسونس ان موان. اسمحوا لي هاد اكس باش ما تخلط لكمش مع ان غندير لها هكا. دابا هي ملي انتقل او على بيسونس ان ديما ملي كتحول بلاصه اكس كدير او كتزاد لك واحد او بريم ديما عقلوا عليها كتزاد او بريم كتبان صافي بحال اللي درنا في غاسين دو او بانت عندنا بحال غير كنعوض ديك اكس بون فونكسيون. اييه فوالا وكتبان تتبان او بريم كتزاد او بريم كتضرب. وي دونك حنا غادي نستعملوا دابا هادي يلا. دونك سي كوا او هي هادي اللي لداخل 3 اكس على بيسونس 5 بلس 2. دونك كون عندنا بينا نهبطوا 3 3x à puissance 5 plus 2 prime fois 3x à la puissance 5 plus 2 à la puissance 6. حسن هذه ما نقيسوهاش. هل اللي غنكمل ديفلوب يعني 15 اكس على بيسونس 4 moins 1. très bien 5 moins 1 il y a 4 oui. il y a 4 حسن 15 اكس. فوالا هنا ركزتوا في الحسابات 7 فوا 15 نخليها لكم تحسبوها نتوما 105 اكس. مزيان هذا جدا 7 في 5 35 هي هذيك 7 13 على بيسونس 4 صافي وبين فوالا 6 وبنخليها هكا فوالا هذه هي الديريفي ديالها صافي. وي هادي تنخليها فاكتوريزي من بعد كنشوف لو سين. الوغ كي داير لو سين ديال هذا اف بريم بوزيتيف على بيسونس 6 على بيسونس 6. اذا هاد لا فونكسيون اف دو اكس اف باردون ستريكتومون كروسون يعني اف بريم بوزيتيف. وي عقلتو فاش قلنا لو سين وي ديال وي اف بريم كيعطينا لا مونوتوني ديال اف. لا مونوتوني ديال اف. تري بيان. يلا ندوزو لهاديك الاخرى ندوزو باردون لهاد سينوس يا سينوس ماشي مشكل مزيان. نعم صدر اني اللي غنديرو ديك اكس سينوس واش كتعتبر بحال او سينوس اكس ولا غير اكس عاديه سينوس اكس. هذا نوريك كيفاش كتعتبر او فوا في بيان سور. راه اكس راه بوحدها راه اكس فونكسيون دونك غادي نستعملوا لو برودوي فهادي او بريم فوا في بلس او فوا في بريم حسن نديروا لهم تور دو رول. اييه وي دونك بتعطينا اكس بريم فوا سينوس بلس اكس فوا سينوس بريم. سينوس بريم هذه هي الاولى. ونكمل بلس كوس بريم دو اكس موان طونجونت بريم دو اكس. اذا بيبقاو لي دوك لي شو يقولوا لهم دوك لي سينوس كوسينوس كي قلت لكم داك النهار نجيبوهم من هنا. لو سيركل سينوس ها هو دونك الديريفي ديالو بتعطينا كوسينوس كوس والكوس والكوس موان كوس exactement باش تعقلوا عليه. tangent il y a 1 sur cos carré tangent حسن il y a 1 sur cos carré i. très bien. Tangente prime هي soit 1 plus tangente carré
soit نقولوا هي 1 sur 1 carré نقولوا هي 1 عندنا لو شوا. اذا نكمل اكس بريم هي 1 دونك هذه غتبقى فيها هي سينوس بريم هي 1 دونك هذه غتبقى فيها هي سينوس دو اكس بلس شنو سينوس بريم هي كوس. اذا اكس فوا كوس شنو سينوس اذا اكس فوا موان كوس سينوس اكس موان سينوس بطير مع سينوس موان سينوس بطير مع سينوس غتبقى موان طونجونت اكس او كاري. Très bien. Attention, moins 1, كاين لا somme 1 plus tangente. Oui, moins 1 moins tangente x au carré. Tangente au carré x. Ah, x, Tangente, oui. tangente au carré de x. Ça fait, bravo. Oui. Donc, on a f de x, il y a x cos X cos x. Moins 1 moins tangente au carré x. Au carré x, حسن جدا. Voilà. Ça fait. Oui. هادشي اللي كاين مزيان مزيان. كندير كيسيون. Et oui, bien sûr, oui. ما فهمتش ديك كيف دزنا من ليطاب الاولى للثانيه. الاولى الثانيه. هاد الاولى فهمتيها هاد اللاتي هادي اللي غادي ندور عليها دابا فهمتيها. هذيك فهمتها. فهمتيها دابا حنا اش درنا هنا في هاد ليطاب الاولى كنابليكيو لا ريغل يعني كنديروا لا ريغل من بعد كنعوضوا ديك البريمات اللي عندي كنعوض لي بريم. اها بلاتي اسمح لي باش يجي هاد الشيء كاع مضبوط مزيان بلاتي غادي نكمل في لالين ما نقصش كاع انا لالين باش تبان لك. اوكي. داكور بلاتي. الوغ بلس اكس فوا سينوس اييه دابا هادي اللي درت انا هاد الشيء الاولى هي اكس فوا سينوس. هذيك فهمتها. بلس كوس بريم موان طونجونت بريم. صافي. يلا باش ما نقصش السطر باش ما تخربقيش. الوغ شنو هي اكس بريم نجي نعوض انا شنو هي اكس بريم هي واحد. هي واحد ياك. اذا هاد الاولى هادي شنو يبقى لينا فيها يبقى فيها سينوس حيت اكس بريم هي واحد صافي. بلس يلا ندوزو توجور اكس بريم كتساوي واحد. توجور. الا ما عرفتي الا قال لها راسها شي نهار تولي شي حاجه الله تقدر تكون شي حاجه اخرى. اكس بريم ديما هي واحد صافي. لا تري بيان. و اكس هنا دابا في الثانيه دابا خصنا نعوضو شكون سينوس بريم نحولها بكوس يا كوس دونك اكس فوا كوس كون خرج لي شي موان غنحول هاد بلس الموان. وي. موان سينوس موان كوس بريم اكس كنحولها موان سينوس اكس. هاهي شوفوا هنا لو سيركل غيبان لكم و اكس كتبقى لي في اكس ما كتبدلش. لا ونسيو طونجونت علاش درنا لها او كاري حيت لا ريغل تتقول لي انا الطونجونت بريم هي واحد زائد طونجونت او كاري. وي مسيو قلت انا في القسم وي كتبناها. دونك هي موان 1 بلس طونجونت او كاري عقلوا عليها. هذا هو البريم ديال الطونجونت. وي متر. دابا الا حيدنا لي بارونتيز مع هاد لو موان غادي تبدل الاشاره. وي صافي فهمتوا. صافي شكرا. صافي دونك صافي هادي سينوس اكس كوس هاد لاش كنجيب هاد السينوس بتمشي مع هاد السينوس بيبقاو عندي هاد الجوج هاد الثلاثه هادو هما اللي كتبتهم هنا. راه ممكن نزيد نديفلوبي ولكن انا مني ما طلبوا ليش واحد لا فورم بالضبط صافي وصلت لهادي راه سي بون مازال ما يمكنش نزيد نختزل صافي. ولكن كون قالوا لي لا بالضبط لقى لينا واحد لا فورم تاع اف بريم خصني نوصل ليها من هنا فهمتوني. هادشي اللي كاين. يلا وي تبارك الله هذيك ليكزارسيس 4 فيه ميتر ياك. كثير فيه 8 كثير فيه 8 وفيه دوك لي بور سونتريني. ايوا نختاروا شي وحدين يكونوا ماشي نديروا غير هذوك اللي فيهم تريكو نديروا غير هذوك اللي فيهم تريكو. بغيتو نتوما تريكو. لا انا شوف انا نقول لكم انا جو كونساي انكم ما تكثروش بزاف في التريكونومتري. عرفتوا علاش؟ لان العام الجاي ان شاء الله التريغونومتري ما غاديش تكون عندكم في ليتود دو فونكسيون ما كتحطش هي في ليتود. دونك مزيان تكون عرفتي تريغو ولكن نديرو مثلا دوك اللي فيهم لي غاسين احسن. وي ماشي اختاروا اللي بغيتو. غاسين اختاروا الثانيه بعدا الثانيه اللي فيها موان غاسين بلس. وي عاديك مزابط. نعم
700. 1, 2, 3, 4, 5. بلاتي 1 2 3 4 5 وقولي 5 هي ماشي 6. 5. شوف غنديرو كاع هادو فيهم لاغاسين صافي داكوغ. يلا ندخل الاولى موان غاسين ماشي مشكل. غادي نحيد هذا لان العام الجاي ان شاء الله هذا غيكون تريغونومتري غتكون بزاف في لي نومبر كومبلكس ما غاديش تكون في هاد ليتود دو فونكسيون. دونك هنا اف بريم ان موان غاسين سور ان بلس غاسين. شنو هي القاعده اللي غنستعملو في نظركم؟ شنو هو الشكل ديال هذا فونكسيون؟ ديال هذيك على جي هي اف بلس يو على في. برافو جي بريم على جي او. اكزاكتومون. اذا عندي سميتها اف غادي نبدل ديك اف على جي نقول لها يو سور في. صافي يلا بي بريم plus prime fois 1 plus racine de x fois 1 plus racine x moins 1 plus racine x prime. Oula, c'est beaucoup moins. Sur 1 plus racine x au carré. Ça, très bien. D'abord, l'étape الثانية هي أمون راسين اللي فيهم بريم غادي نحسبهم. هي moins 1 sur racine de x. Très bien. حتى هادي بتمشي زيرو بتبقى د و racine de x هي moins 1. برافو. إذا بلاتي غادي ندير لكم هنا moins 1 sur 2 racine de x 1 plus racine de x moins 1 moins racine de x وهنايا 1 sur 2 racine. Sur 1 plus racine de x. Le tout carré. دابا كنحاول نشوف واحد المقامات اللي فوق. لاحظوا معايا هذا راه برودوي وهذا برودوي. صافي. دونك نقدر نكتب بحال هكا سور الفوق بس اللي خلاه بحال هكا ماشي مشكل. يعني الفوق السطحي يبقى موانزا. انا بغيت نبسطها اكثر. لاحظوا معايا عندنا راه ديجا مقام واحد ولا دو غاسين دو اكس نهبطوا لتحت وبيبقى لينا الفوق جوست دوك لي نيميراتور. اذا ما تبقى لينا هي موانزا الفوق بلس غاسين وهنا موان ان موان غاسين. فهمتوا هادي؟ وي. دو غاسين تحت ويبقى لينا موان الفوق وهنا موان هذا. ايوا نبسطو تبقى موان 1 موان غاسين موان 1 بلس غاسين بتمشي غاسين مع غاسين بتبقى موان 2 كتبقى موانزا moins 1 sur racine de x. Racine de x. لأن moins 2 moins 2 sur 2 il y a moins 1. Exactement. Moins 1, ouais, de moins 1, il y a moins 2. sur 2 sur 2 il y a moins 1. صافي؟ بلاتي نشوفوا واحد القضية نوريكم واحد المسألة إذا ربي تخدم. D'accord. Donc بلاتي شوفوا بلاتي شوفوا معايا دابا واش كيبان لكم الجبرة. Oui, كيبان يلا شوف غادي نكتب لا فونكسيون هي a moins SQRT هي a moins racine ولا 1 plus SQRT. البازي ما عنده كان عنده مشكل ديال الصوت ما مالو ما بغينا نسمع صوتو لان قبيله تيقول لك ما نسمع والو. دابا هادي لا فونكسيون الا بغيتو تحسب ليا الديريفي غنكتب اف بريم دو اكس هي اف بريم اف apostrophe اكس وندير اونتري ونكومباري لا ريبونس. شوف عطاني هو نعم
بلاتي بحال مشرعة هي عندك بلاتي جيبي كارطي وين الشيء يادك هو دلالة simplification. moins 1 sur racine ونشر هذيك اللي فيها او كاري لا ترجع لكم دابا l'écran les fonds صافي صافي مزيان دابا كيبان لكم وي مزيان شتي دابا في الصور هذه بانت لي هي ليكرون باردون دابا واش دار هي نشر هذه بلاتي الا نشرتها ولكن ما ندير بالنشر ديالها بالعكس اذا ندوزو لوطخ نشوفوا لي زوطخ مثلا غاسين غادي نزيد هي وحده وغادي نتوقفوا هذه الخامسه غاسين ديال 2x plus 1 على x moins 3 غاسين f de x هي غاسين ديال 2x plus 1 على x moins 3 je pense. D'accord. 2x plus 1. يلا نسولكم دابا شويه نديرو عفاكم شنو هي لا ريغل Monsieur غادي نديرو racine de f كتساوي f prime sur 2 racine de f. حسن جدا. شكون معايا؟ نسيبه. très bien. D'accord. بحال هي racine de u هنايا عندنا u prime sur racine de f. Donc il y a بتكون plus 2x plus 1 sur x moins 3 كلها prime لأن u هي دي كاملة fois 2 racine عاوتاني ليها دابا المسألة من بعد غادي ماني انا جوست ديال هذه اللي غادي ندور لها دونك هاد دو راسين ماشي مشكل خليوها هكاك نحسبوه هي الفوق ايوا انا اجي دابا نعطيكم واحد لا ميثود دابا نعم هذيك جوج معلش لا ماشي مشكل فوقاني والفوق والتلبات واش نقدروا نختزلوا دو ولا لا داكور صافي بلاتي يلاه يحيدوا الصوت عفاكم باردون الوغ هذه اللي الفوق هانتوما 2x plus 1 على x moins 3 هذه سي اون فونكسيون homographique راه درتوها كتعطينا hyperbole d'accord alors la dérivée ديال fonction homographique عقلوا عليها ax plus b على cx plus d dérivée ديالها directement هي cx plus d le tout au carré داك اللي الفوق داك لو نومبر اللي الفوق اللي غادي تحسب هذا بريم في هذه ناقص هذا في هذه بريم عرفتي اش غيكون ديريكتومون هو واحد ديتيرمينون هو الديتيرمينون هو ا سي بي دي يعني الفوق يعني اف دي و بي سي موان بي سي ديريكتومون عقلوا على هاد لا وي ولكن هذه ما خداماش الا لي فونكسيون هوموغرافيك اللي فيهم لا بويسونس 1 الفوق و بويسونس 1 لتحت صافي يعني ماشي ديما فيريفي بور لي زوتر هذه جوست بور هاد لي فونكسيون اذا الا عوضنا بلاتي عندها 2x plus 1 على x moins 3 بريم دونك غتكون هنا لتحت x moins 3 au carré والفوق بيكون هنا ديتيرمينون 2 1 moins 3 كنديرو هاد المعاملات المعامل ديال هنا معامل هنا واحد مستتير تقديره واحد وهنا موان 3 اذا شحال غتكون 2 موان 6 موان 1 هي موان 7 هذا في هذا ناقص هذا في هذا 2 فوا موان 3 هي موان 6 هذا في هذا ناقص هذا في هذا هي موان 1 فوا 1 هي موان 1
il y a moins 6, moins 1 fois 1, il y a moins 1, il y a moins 6, moins 1, il y a moins 7. Sur x moins 3, le tout au carré. Donc on a pris notre dérivé, ça fait. Voilà. Alors on peut le démontrer, on peut démontrer le résultat. On dit le dérivé عادي ونوصلوا لهذا le nombre اللي غالفوق. D'accord. جاتنا الطريقة شوية كاسحة. وشنو هي الطريقة السهلة مثلا؟ لا بالعكس أستاذ مزيانة هادي. لا باش تعقلوا بغيتوا ديروا الطريقة شوفوا العادية ديروها ما عنديش مشكل ها انتم نديروها. Sur l'autre méthode تكون هي ديك اف على جي. هي كنكتب فيها دابا. نجربوا الميثود الأخرى نجربوها ونشوفوا واش يعطينا لو ميم ريزولتا ولا لا. اتفقنا واش هي هذه هي لا ميثود اللي قلتوا لي دابا. ياك. يلا شنو هي 2 x plus 1 هي 2 بتبقى لنا 2 fois x moins 3 moins 2x plus 1 وهذا شحال بيبقى فيه بريم لا كامل très bien هذا 1 وهذا 0 إذا صافي fois 1 نقدروا نحيدوها يلا نشرو هذاك العدد اللي الفوق moins 6 moins 2x moins 1 sur x moins 3 au carré بتمشي 2x مع 2x ها حنا وصلنا لداك الشيء شحال في الكالكول ايوا شحال في الكالكول ضيعنا اش بان لكم هذه هذيك لا بروميير بينيفيسير الوقت ولكن شوف مع المضمون اللي الا ما عقلتوش على هذه سيروا مع لا ريغل اللي كنعرفوا ماشي عيب صافي ماشي تقول لا ما انا هذه طويله ولا شي حاجه تكون طويله ولا المهم مضمونه حطوها في ماتر عفاك وي عفاك جي اون كيستيون بيان سور وي عفاك تيك 1 sur 2 facteur de racine de 2x plus 1 sur x moins 3. واش ما غاديش نضربها في moins 7 sur x moins 3 au carré. بلاتي اسمح لي عافاك واش tu parles de la dernière méthode اللي درت باش نعرف فيك تهضري عافاك هذه الاخرى هنا ايطاب بلاتي هذه اللي غندير فوقها بلو هنا هذه اللي غادي انكادريها ولا اللي قبل ولا اللي بعد الو وي لا ماشي هذه فوق الميثود الاولانيه هاد لو ديتيرمينون وي حيت استاذ خلينا هاد لو ديتيرمينون وما درناش ديك لا راسين تاع 2x plus 1 sur x moins 3 لا دابا عرفتي اش درت انا هانت يا بنتي انا راه شديت لو نيميراتور بوحدو شديتو درت ليه بريم فهمتي وي بحال قلتي بحال دابا لا فونكسيون بلاتي لا فونكسيون هي هادي ياك هي هادي لا فونكسيون اللي وصلت لها انا هي الديريفي باش درت انا خليت لو دينوميناتور وبحال قلت جي اكستري لو نيميراتور باش نحسبوه غير بوحدو ونرجع نعوض وي صافي شكرا مزيان دونك هذه اللي لقيت ماشي هي اف بريم اتونسيون هذه هي لو نيميراتور وي دونك الا بينا نديروا الجواب بتكون هي موان 7 على x موان 3 او كاري سور 2 راسين هي هذيك حسن جدا فوالا دونك هذه شكرا استاذ لا شكرا هذه اف بريم صافي يلا اون افونس دو شويه الوغ مزيان انا بغيت نخدم معكم هاد الانتربريتاسيون غرافيك لان خدمنا على دابا خدمنا بزاف على لو كالكول غادي نخدم معكم اسمحوا لي اذا جو في افاسي هاد الشيء باش نافونسيو شويه نعطي لكم مزيان راه تري بيان راه داك الشيء غادي سي بون alors السؤال كيقول
باش نضربوا عصفورين في حجر واحد. انا وصلنا تقريبا بلاتي، راه درنا تبارك الله باش نزيدوا واحد شويه ونخليكم ترونكيل. صافي واش باقي كتسمعوني؟ كتسمعوني؟ وي ماشي كنسمعوا. صافي مزيان تري بيان. دابا كتبان لكم واحد التصويره فيها اكزرسيس 5 و 6. وي غنزيد معكم حتى شي مشكل ما تمسخيتش بكم غادي نخلص فيكم ماشي مشكل. الوغ فوالا ابخي هنا السؤال ماذا يقول السؤال؟ étudier la dérivabilité de f à droite de 2 et à gauche de moins 2 puis interpréter les résultats géométriquement. عقلت على هاد x carré moins 4 هضرنا لها قبيله لو طابلو تسين إذا باقي عقلت. بوزيتيف ونيجاتيف. تري بيان. شوفوا الله يرضي عليكم فين طلبوا لنا لا ديريفابيليتي، طلبوا لنا ا droite de 2 à gauche de moins 2 يعني في البلاصه فين غتكون بوزيتيف باش تكون لا غاتشين ديفيني. حتى لو دومين دو ديفينيسيون. تري بيان. هو لو دومين دو ديفينيسيون باش تكون هو موان لانفيني موان 2 2 بلس لانفيني. البلاصه فين كتكون بوزيتيف. دونك يلا نديرو لا ديريفابيليتي ا droite حيت نقصوا تعرفكم. يلا alors غادي نديرو ليميت quand x tend vers 2 plus ديال f de x دائما نحط هادي de f de 2 sur x moins 2 est égal limite quand x tend vers 2 plus هادي à droite ديال racine x carré moins 4 moins f de 2 هي 0 على x moins 2. d'accord. اذا هنا عندي واحد لا ميثود يعني نقدروا نخدموا بها ولا نقدروا نفاكتوريزيو كون فو فولي. هذه راه ايدونتيتي ماركابل هذه اللي الفوق هي راسين ديال x moins 2 فوا راسين ديال x plus 2 ياكو فهمتوها. وهذا x moins 2 اللي لتحت هي نقدر نقسمها هي راسين دو x moins 2 في راسين دو x moins 2. est-ce que vous êtes d'accord بالنسبه لهذا الباساج؟ يبعثك x moins 2 facteur de racine de x au carré moins 4 بحال درنا المرافق. اي ممكن ندير المرافق حسن جدا. ضربتي فوق فاش درتي في غاسين وقسمتي على غاسين ياك. مسيو نقدروا نكونسيديريو ديك راسين دو x au carré moins 4 ونديرو moins 0 au carré باش غير تبان لينا بلي راه غنديرو لو كونجوغي. وغن داكشي بلاتي نعاود وي راه نقدروا نديروها. بلاتي باردون هادشي. اسمحوا لي واحد الدقيقة عافاكم. سي بون صافي كان عندي واحد البروبليم هنايا. صافي ها هو باش نرجع الكونترول. نعم منين هنا عندنا غنديرو لا ديريفابيليتي في بوزيتيف يعني في سي بوزيتيف نقدر ما ناخدوش بالديفينيسيون ما ناخدوش بالليميت نخدمو بالديفينيسيون. اها exactement. نخدمو بالدوزيام ميثود. اييه اوكي حيت عندنا هنا بوزيتيف. ولكن بلاتي سمحي لي هنا بلاتي اجلو قلنا قبيله على لا غاسين كتكونش ديريفابل في لي بوين اللي كتانيلا فيهم. دابا 2 moins 2 راه كيانيول بلاتي racine de x كتانيلا في 0 donc racine de x n'est pas dérivable في 0 وحتى دونك هذا غيكون عندنا مشكل في الديريفابيليتي. هنا اون اي اوبليجي باش نديرو الليميت. صافي داكور.
Ah, merci. Donc, شكون اللي قال لي قبيله الكونجوغي؟ عطيني ليدي ديالو نكتبها عافاكم. حتى ما بغيتش ناخذ انا ليدي ديالكم. مسيو عرفتي واحد الحاجه، واش ضروري الكونجوغي ما نقدرش نضربها في يدي؟ راه الكونجوغي ديالها هو نفسوها باش نحيدو لا غاسين. مسيو هي racine de x au carré moins 4 plus 2 au carré. هي بتحيد هذيك لا غاسين ensuite ولتحت x moins 2 facteur de racine de x carré moins 4. هكا وهذيك identité remarquable بتمشي بتنزل مع تحت تبقى x plus 2 sur racine de x carré moins 4. ياكو 4 هنا ياك. Alors هذا اللي الفوق il va tendre vers quoi? Vers 4. وهذا اللي تحت il va tendre vers 0 plus. D'accord. Ça plus l'infini. ولكن علاش هذا tend vers 0 plus؟ et ça me fait racine. واش عندي 2 plus؟ هادو الصوت سايبه هادو الصوت عافاك. ميرسي. ملي تبي تهضري غنخلي خدي الفرصه ماشي مشكل. الوغ دابا هاد واش عندي كون كان عندي 2 موان مثلا واش عندي 2 بلس صافي راه نو هاد لو سين هذا ماشي هو اللي كيانفلونسي على حسب الطابلو. تري بيان فوالا على حسب لو سين ديال هادي كامله اكزاكتومون لو سين ديال هادي دونك لا غاسين يعني ما احتاجوش نديرو الطابلو هنا لا غاسين اي بوزيتيف دونك غادي تمشي ل 0 بلس صافي. دونك غادي نكتبو لا ريبونس هي بلس انفيني وغادي نمشيو هنا car limite quand x tend vers 2 plus le numérateur il y a 4 et غادي نكتب limite quand x tend vers 2 plus ديال racine ديال x carré moins 4 il y a 0 plus la justification ça fait donc la fonction n'est pas dérivable f 2 plus non on n'est pas حيت خرجت لينا لاشين. وي خرجت لنا لاشين. شكون يعطيني دونك غادي ندير لا ريبونس دونك اف ني با ديريفابل باش نعطيكم لا ريداكسيون. غادي يكون عندها لا طونجونت غادي تكون فيرتيكال. وي لا اكزاكتومون هي دومي طونجونت ماشي طونجونت. حسن انتربريتاسيون. عرفتي علاش دومي طونجونت باش تعقلوا عليها حتى عندنا 2 بلس اييه وعندنا 2 بلس تكون هي دومي طونجونت. اذا نقولوا سي اف ماشي اف سي اف ادمي admet quoi une demi-tangente verticale donc بلا ما نعطي ليكواسيون ديالها au point مثلا a la petite ديالو 2 0 وي حيت l'image ديال 2 هي 0 voilà donc dirigé vers une demi-tangente dirigée féminin vers le haut. Exactement. علاش 2 plus ou plus l'infini. Le même signe. Oui. كون كان عندنا moins l'infini غتكون vers le bas. لا غادي تقلبتي 2 moins ou moins l'infini le même signe. Le tableau. Très bien. Donc, mais tu connais le même signe. 2 plus ou plus l'infini ou là 2 moins ou la moins l'infini. Donc, tu connais vers le haut. Il a qu'un signe différent. On a moins, on a plus ou là, tu peux vers le bas. Ça fait? Ça fait, monsieur. Très bien. Voilà. donc اجي واحد القضيه نديروا واحد المساله اسمح لي دونك بارطاجي سيليكسيون غادي نسيليكسيوني لكم شويه الجوج
fonction il y a f, donc f de x égale x carré moins 4. هانتوما Oui. لاحظوا معايا هنا غادي ندير واحد هانتوما في هذا لو بوين 2 0 1 انت ها هو لا ديفيرونس اللي كنهضروا عليها صافي هذه لا ديمي طونجونت ديريجي فيغ لو حيت لا فونكسيون كتبان لكم définit moins l'infini initial moins 2 plus l'infini بلاتي بغيت نسولكم من هاد لوغراف لا ما نحسب dérivabilité à gauche de moins 2 شكون اللي يعطيني شنو لا ريبونس واش غتكون خرجنا بليس l'infini بلاتي اتونسيون دابا حنا خدامين في à gauche de moins 2 يعني moins 2 moins Oui. كي داير لا دومي طونجونس هنا عاوتاني vers le haut. غتكون vers le haut. اذا شحال غتوقع Plus l'infini. لا moins 2 moins ياك قلنا خصها تكون لو ميم سين يعني moins 2 بلاتي يعني خصها تكون moins l'infini. اييه نعم حيدو الصوت باش نشرح لكم. هانتوما شوفوا قبيله فاش درنا ليميت ادغوات دو 2 يعني 2 بلس لقينا في الليميت بلس لانفيني يعني بلس لانفيني يعني بجوجهم لو ميم سين عطانا فيغ لو. هنا راه لا فونكسيون راه الي ديفيني هنا تنخدمو ا غوش هاد المره يعني موان هاد موان 2 موان ولكن الطونجونت بقات فيغ لو يعني موان 2 موان ليميت غنلقاوها نيت موان لانفيني بلا ما نحسب غنلقى موان لانفيني باش موان 2 موان مع موان لانفيني عندهم لو ميم سين غيعطينا فيغ لو. واش اتفقنا ولا لا؟ يلا ممكن دابا تسطروا ونفتح يلا صافي نرجع للتمارين. نديروها الكالكول. نعم ممكن نديروها كالكول. بيان سور نديروها كالكول. يلا تيبان لكم دابا ليكرون ديال الكتابه؟ وي باين. Limite quand x tend vers 2 moins, moins 2 moins. ديال racine x carré moins 4 وداك الاخر راه 0 sur x plus 2. Oui. x moins 2. يلا نديرو كي قلت Le conjugué. Oui. يلا x carré moins 4 على x plus 2. عندكم نعطي لكم هذاك ليكو داك الصدى ديال الصوت هذه بتختزل مع هذه راه ايدونتيتي ماركابل فوق مع التحت دونك غتبقى لنا ليميت كون اكس طون فيغ موان 2 موان الفوق بيبقى لنا جوست اكس موان 2 صافي. حتى هذه هي اكس موان 2 في اكس بلس 2 وغتمشي اكس بلس 2 مع اكس بلس 2 غتبقى لنا هي اكس موان 2 الفوق على راسين ديال اكس كاري موان 4 دونك كنعوضو موان 2 هنا تعطينا موان 2 هي موان 4 وهادي راه غتمشي 0 بلس توجور حيت لا راسين اي بوزيتيف موان 4 على هي موان انفيني اكزاكتومون. دونك هنا الناس بلاتي فين هو لو سين موان اللي كيهمني انا؟ لو سين موان اللي كيهمني انا هو هذا وي بس درت ما درتش على حساب داك زيرو ما درتش على حساب لا راسين درت على حساب والطون. شتي راه قبيله سولتكم قلت لكم واش دابا غناخذوا هاد لو موان؟ لا ما كناخذوش بنتي هاد لو موان تناخذوا لو سين ديال هاد لو دينوميناتور لو سين ديالو بوزيتيف توجور دونك سي 0 بلس نفس تاع ليميت
انت قلت انا درت التعليم ديجا قلت ولا بليج اللي كيطيحوا فيه الكلام بعض المرات كيسحبهم دابا هاد ادغوات لاغوش هو اللي كنحطوه في الزيرو بلاصه الزيرو نو لا هنا كنشوفوا لو سين ديال دينوميناتور يلا اون باس هادي انا مزيان انا خدمت معكم دابا ايتود تيوريك ايوا صافي. Alors, بالنسبة déterminer l'équation de la tangente de CF au point d'abscisse A dans chaque cas. يلا شي متطوع عطيني l'équation يعني غنسوبوزيو هنا بأن راه ديريفابل كل شيء عندنا لا طونجونت. شكون شي متطوع؟ يلا مسيو اصلا ما قديناش حبسناه في ليكزارسيس 5. وي مسيو حبسنا في ليكزارسيس 5. اسمحوا لي ديك عطوني ما عرفتش على y prime يا f les x facteur de x moins a. Très bien. انا نجيبها من هنا شتا هي لا ديفينيسيون ديال ديريفابيليتي. هاي شوف كتحطوا ديفينيسيون هي ديالك في الوجه بلا ما تحفظوها و ابري دونك كنحيد هاد الليميت وهاد اف دو اكس كنعوضها ب y. فوالا x moins a تساوي f prime de a. ايوا دونك غادي ندي هاد x moins a نضربها هنا الفوق غادي ندير العكس لعملية القسمة هي الضرب اذا بتولي f prime de a فاكتور دو x moins a. باش نخلي y غندير العكس تاع عملية الفرق هي الجمع دونك f prime de a فاكتور دو x moins a بلس f de a. ياك هي هادي اللي قلتي لي ها انتم منين جبناها شتي منين جبناها بلا حفاظة بلا والو بلا ما تحتاجوا تحفظوها. باش عافاك سمح لي غير بغيت نسولك. نعم اييه اير على ليكزارسيس 5 باش طلبوا منا لانتربريتاسيون غرافيك ما كنديروش طابلو كنديرو ديك كرواسون ولا ديك كرواسون. لا الانتربريتاسيون شوفي عقلي مزيان اش بغي نقول لك في الديريفابيليتي الانتربريتاسيون غرافيك عرفتي اش كيطلب منك النوع ديال لا طونجونت فقط النوع ديال لا طونجونت ولا ديال لا دومي طونجونت اللي عندك. الانتربريتاسيون تتكون تأويل تتكون بالكلام بالهضره تتقول ماشي ترسم اتونسيون باش ترسمو نو انتربريتي يعني اول هاد الكالكول الجبريك ماذا يعني ما هو ليفي ديالو هندسيا فهمتي يا بنتي؟ صافي شكرا انا خمسته كندير داك الطابلو. لا الطابلو ملي كيقول لك مثلا لي فارياسيون étudier les variations ما تيقولكش étudier la dérivabilité تيقول لك calculer f prime حسبها نيشان f prime de x et dresser le tableau de variation تيجيك ديريكتومون. شكرا صافي دونك عقلوا الانتربريتاسيون ديال ديريفابيليتي شنو ديريفابيليتي فاش كتنفعنا في الجراف كتنفعنا كتجيب لي جيومتري باش نعرفوا الطونجون لي طونجونت اللي كاينين حسن صافي شكرا. حيت لي فارياسيون ماشي انتربريتاسيون جيومتريك حتى هما راه يا سي بون غادي ناخذ هنا دونك غادي ناخذ اون اوتر كولور وغادي نخدم معي مباشرة هنا مثلا هادي دونك لا بروميير شوز جو دوا كالكولي اف بريم دو اكس هي 2x plus 2 باش تعطيني f prime de 1 f prime de 1 هي شحال غادي نعوض هنا هي 4 دونك هاد بالنسبه لهاد لا فونكسيون 1 ليكواسيون دو لا طونجونت هي y égal قلنا f غنحط بعدا اول حاجه لا ريبونس لا ريلاسيون بلس f de 1 ونعوض هي 4 فاكتور دو x moins 1 plus f de 1 f de 1 هي شحال نسيت ما حسبتهاش هنا 1 plus هي 2 دونك غتعطينا 4x moins 4 plus 2 هي moins 2 دونك هذه هي l'équation de la tangente هي y égale 4x moins 2 صافي l'équation de la tangente. alors بلاتي نتاكدوا من هذا الريزولتا باش تشوفوا ماذا يعني هذا غرافيكمون. alors ماذا يعني هذا graphiquement. alors كتسمعوا لي مزيان بطبيعة الحال ياك x carré plus 2x Oui. صافي يلا je vais effacer
je vais effacer. F de x égale x carré moins 2x, ou bien plus 2x, je pense, oui, plus 2x moins 1. C'est la fonction. Vous allez voir, la tangente il y a 4x moins 2. Ou la plus 2. 4x moins 2. Voilà. On va dire le point de coordonnées, donc, le point de coordonnées 1, 2. Alors, finalement, le point de coordonnées 1, 2. إذا تبع معايا لاحظوا معايا هنا شفتوا دونك هاد لا كورب هادي لاحظ معايا هذا سي طونجونت في هاد لو بوين. إذا اش درت انا درنا ان ريزولتا لقينا ان ريزولتا غرافيك قبل كاع ما نرسم انا لا كورب يعني توقعت واحد لا طونجونت واحد ريزولتا غرافيك جوست افيك دي كالكول الجبريك. لان اش درت انا جوست دي كالكول حسبت اف بريم وحسبت فقط ولقيت دي ريزولتا. هاو رجع الريزولتا. تيبان لكم دابا الكتابه د ليكزارسيس وي ها انتم لاحظوا هي بالحساب نبأت بواحد الريزولتا غرافيك قبل ما نرسم لا كورب. يعني كان بحال كندير الخدمه بالمقلوب. هي بالحساب كنبقى نتوقع كنجمع لي زيليمون غرافيك وفي الدرس الجاي ان شاء الله غنزيدو دوطخ ايليمون وفي الاخر كنجمع دوك لي زيليمون كنحطهم في واحد لو غراف وكنرسم بحال اللي شفتوني درت في لاكلاس داك النهار فاش رسمت ديك لا كورب. هي من الطابلو د فارياسيون رسمتها بيديا ديريكتومون. وي هو التمرين اللي كيعطينا في الوطني كتبقى تخدم في الاخر كترسم غراف. الله يعطيك الصحه. وهذاك ابتي يلا بركة علينا. نخليكم تمشيو تستراحوا مع راساتكم وشكرا جزيلا. دابا وزافي لا بارول. مسيو ميرسي مسيو. واش هذا كيتعتبر اكزامان ولا غير تمارين ديال الدار؟ انا بالنسبه لي داكشي اللي صيفطو جوزوفري الا بقى في الكلاس روم راه غادي بالنسبه لي استاذ. نعم انا كنت مريضه ديال التحقت معكم ما فقت انايا واش من الكيس استاذ أميمة شوف أنا المرة الجاية ماشي مشكل هذا سي لو بروميي دوفوار ماشي مشكل. المرة الجاية غادي نخلي الوقت اوفير ما غاديش ندير واحد لا دات ليميت دونك نتوما خدموه على راحتكم. راه ممكن تخدموا واحد شوي بشوي مثلا تخدموا اكزارسيس ولا شي حاجه بارتي تصوريها وتلوحيها وترجعي من بعد وتكملي تصويره اخرى وغادي ما تجمعوش كلشي دقه صافي. يعني دابا ماشي تحسب باش مثلا هذا بوغ لي ديبي غادي نشوف كي غادي ندير ما غاديش نحسبو لان تيبان لي اغلبيه واحد مازال ما ماشي مشكل علاش ما غاديش تحسب انا شوفوا سوداتك شكون هادي أميمة شوف بالنسبه لي صيفطو بيان سور غادي تحسب ليه صافي الله يرضي عليكم. لان في الاخر كيتجمع دي نوت راه هذاك كلاسروم كيجمع لك لا نوت كامله من الاول صافي دونك نديرو واحد القضيه دابا انا صحينا الدوفوار ماشي امتحان ولكن دوفوار يعني ما كاينش امكانيه انا نزيدكم لا دار دونك هذيك كنطلب منكم تلتزموا معايا بالنسبه للدوفوار ان شاء الله صافي. انا كنت مريضه واللي بيان سور شوف لي تيست دوفوار راه بيان سور يكونوا ديروا لان المجهود اي مجهود غيكون صافي ريكومبونسي با يلا حيدوا الصوت كامل صافي يلا
هذاك وحيد المايك باش نسمعوا. حيدوا لنا كاملين. عفت شكون؟ وي لي نوت ديال الفرد الاول. لي نوط راه درت معكم لو سامدي ياك ان شاء الله. صافي صافي ان شاء الله. سامدي غيكون عندكم. دابا واحد السؤال في الاخير. نعم بنتي. دابا حنا اللي ما كناش مثلا ما صيفطناش باش غنديرو واش نطيبو؟ عطينا شي اكزرسيس اخر نطيبو حنا ونصيفطو لك. Voilà, هذا c'est une bonne solution pour régler le problème. شي هذا اخر حنصايبو ونصيفطو لك. صافي مزيان. شفتي انا عجبني نلقاو معايا دي سوليسيون باش ترضي الجميع. خاصها ترضي الجميع. سدوا لي ميكرو. بلاتي حيدوا الصوت كاملين. سدوا لي ميكرو. حيدوا الصوت كاملين. خليني نهضر انا نقول لكم شنو غادي نديرو. وديك الساعه شوف الله يرضي عليكم. شوف بالنسبه لصيفط الدوفوار راه صافي راه حيد عليه المشكل دابا عندنا الديريفابيليتي والديريفاسيون راه حيد عليه هذا البروبليم. صافي دونك دابا غادي نعاود نصيفط يعني تقريبا بحال هاد لي زيكزارسيس ولكن دوطخ فونكسيون. يعني نعطي فرصه دوك الناس اللي باغيين يدخلوا عندهم لونفي راه من حقهم بيان سور نعطيهم فرصه انهم يصيفطوا لي لي ريبونس ديالهم تاعهم. صافي دونك هذا الشيء اللي غنصيفط انا الدوفوار اللي غنصيفطو دوك اللي ديجا صيفطو في الاول اللي بغا يخدموا تو سول ولكن صافي غيتحسب مره واحده لو طرافاي ديالو. داكور. انا غادي نعطي هادو بور ريكوبيري لي زوتر شكرا. اللي ما قدروش عليها. واش موافقين؟ في الموافقين. واخا انا بعدا انا ما فهمتش. شكون ما فهمش؟ انا ماشي ما فهمتش. تدخل فقط. وي عفاك كنشوف بالنسبه للناس اللي عندهم اخطاء بزاف في هذا لو دوفوار. هيا يسرى وي يسرى. وي شنو غيكون مسيو الحل؟ كيفاش اخطاء مثلا دابا فاش درتي معايا لا كوريكسيون ما سمعتكش مسيو مزيان. واخا حيدوا الصوت. شوف انا بالنسبه للسيستم دو نوت انا كل اكزرسيس انا درت لكم لا نوت على 5 على 10 وعندكم 5 اكزرسيس يعني كل اكزرسيس فيه 2 بوين. انا دوك لي 2 بوين في شاك اكزرسيس غادي نوتي على جوج الحوايج لا ميثود ولا لي ريغل اللي كتخدموا عليهم و لو ريزولطا. لا ريغل اللي غادي تخدموا عليها غيكون عندها بحال قلتي واحد النسبه كبيره لا نوت. يعني اتفقنا مثلا ليكزرسيس الا كانوا لي ريغل كوريكت غادي يكونوا ليكزرسيس غيكون عليه 1.5. تيبقى لا سوليوشن الاخرى النتيجه الاخرانيه الا كانت مزيانه راه عندك لو دومي بوين اللي كيبقى ديال داك ليكزرسيس. عندك النتيجه غلطه راه كيتحيد هذاك دومي بوين. دونك انا جانسيست انا على لا ميثود. اتفقنا دونك جوج لي بوين في كل اكزرسيس 5 اكزرسيس هي 10 ديالكم. هذا هو السيستيم دو نوت. اسكو سي كومبري؟ الو شكون مسيو قال لي جي با كومبري ما كنت اخطاء بزاف دونك نفس نقطه انا واش ممكن نخدم في الناس اللي ما قدرتش الاولاني. نعم شكون تيهضر معايا؟ فكره الصوت ينظموا شويه باش نسمع. شوفوا دابا انا اون فا اريتي لو لايف وندوزو اللي عنده شي حاجه يصيفط اوديو في الواتساب. صافي احسن سي ميو. داكور سي بيان. ميرسي مسيو. Merci messieurs. Merci ولدي. Merci monsieur. جاتهم ديك ميرسي. شكرا.
أستاذ دابا حنا إنت صيفطنا داكشي للآخر بلاتي دابا نجاوبك في واتساب في جروب صافي. نعم.